مرحبا بكم. معاكم حيدري يونس من لاغسيونس. في الفيديو هذايا باش نحكيو على relation entre la charge Q et l'intensité E du courant، وباش نحكي على relation entre la tension UC يعني au bord du condensateur et la charge Q. بالنسبة للرelation entre la charge Q et l'intensité E du courant فما حاجتين، يا اما نكتبوها E هي d du Q par rapport au temps, ou bien نكتبو I grand T c'est-à-dire constante هي Q sur T. وقتاش نحكيو على هذه وقتاش نحكيو على هذه؟ نحكيو على الأولانية وقت اللي نحكيو على جينيراتور دو تونسيون. ديجا شفنا الفرق بين جينيراتور دو تونسيون اي جينيراتور دو كورون. لهنا وقت اللي نحكيو على جينيراتور دو تونسيون. والفورمول الثانية وقت اللي نحكيو على جينيراتور دو كورون. شوفنا الفرق بيناتهم. جينيراتور دو كورون هو وقت اللي الاي هي كونستانت، هذاك علاش نحكيو على غران تي هي كيو سور تي. سينون نحكي على جينيراتور دو تونسيون يعني نحكي على البيتي تي هي دي دو كيو سور دي تي، خاطر في جينيراتور دو تونسيون تونسيون كونستانت اي كيل كو سوا لو اي. بالعكس في جينيراتور دو كورون الاي كونستانت اي كيل كو سوا لا تونسيون. Donc, باش نحكيو على relation entre la tension UC au borne du condensateur et la charge Q. Bien sûr باش نستحقوا للفورمول نتاعي اللي هي هذه جينيراتور تاع جينيراتور دو كورون باش نستحقوا له. دونك اول حاجه باش نحكيو على مونتاج. المونتاج نتاعنا نعمل مونتاج الكتريك. المونتاج هذا فاش يتلف فاش يتمثل؟ مونتاج الكتريك. المونتاج هذايا يتمثل في جينيراتور، خاطر انا قلت باش نخدم بالفورمول الثانيه، دونك باش نخدم بالجينيراتور دو كورون. وديجا شفنا في اول فيديو هبطوا في البلاي ليست هذايا نتاع الكوندنساتور السامبول نتاع جينيراتور دو كورون. دونك فما جينيراتور دو كورون فما انتربتور كا سيركوي باش نصورو مسكر، فما امبيرمتر وشوفنا كيفاش يتصاور الكوندنساتور اللي هو هذا، ولهنا باش نعمل فولت متر. انت حاجتي باش نقيس التونسيون او بور دو كوندنساتور، خاطر هو حاجته برولاسيون انتر لا تونسيون. دونك لازمني نحط فولت متر هنا والكيو اي لا شارج كيو، فما رولاسيون بيناتهم. ميساج نعاود نسمي نقول لي هذا راهو جينيراتور دو كورون اللي هو هذا، ونعاود نسمي هذا اللي هو كوندنساتور. ثاني حاجة باش نشوفو تابلو دو ميزور. قلنا باش نشوفو طونسيون تاع الكوندنساتور بيتي 2 تابلو دو ميزور.
هذا باش تشوفوه في التي بي ان شاء الله في الليسي. طابلو دو ميزور. دونك الطابلو دو ميزور هذايا شنيا فيه اليو سي يعني طونسيون او بور دو كوندونساتور اللي هي ديجا اليو سي لي اون فولت طونسيون خاطر، وفيه الطون اللي هو اون سكوند. بالطبيعة الطون يبدا من الصفر. نعمل الكرونومتر اتي ايكال زيرو، ناخو انا شنحب كل 5 سكوند باغ اكزومبل اتي ايكال 5 اتي ايكال 10، ونحسب انا الطونسيون تاعي قداش تجي اتي ايكال 15 اتي ايكال 20 اي اتي ايكال 25. دونك اتي ايكال زيرو ديجا هو زيرو، في السانك يولي مثلا 0.54. مش بالضرورة راهو يعطي نفس الفالور يعني. نعطي فيكم في اكزامبل خاطر ديجا في التي بي ينجم يعطيك ما يعطيك 0.54، ينجم يعطيك حاجة أخرى 0.54 بعد يعطيك 0.72، أما لازم يمشي ويطلع 0.72 1.2 1.5 1.74. دونك عملنا الميزور. ثالث حاجة نمشي نصور الكورب متاعي. كورب متاعي الكورب فاش يتمثل يو سي اون فونكسيون دو طون. شنو معناتها انا نجي لهنا نرسم اليو سي متاعي اللي هو en fonction du temps. UC en volt ou temps en seconde. الكلنا نعرفوا اللي كلنا تعرفوا اللي البابي مليمتري. عندكم بابي مليمتري تجي لهنا تعمل إشارة متاعك تي اون سكوند. كل مثلا ما نعرفش انا تعمل 2 كارو 5 2 كارو يعطي 10 2 كارو اخرين يعطي 15 يعني 2 كارو يمشي ب 5. فهمتوني ولا؟ ولهنا تعمل مثلا الكارو يمشي ب 1 مثلا. كي تجي باش تصور كيفاش باش يجيك الكورب نتاعك، باش يجيك بسات فاصون. دونك هو الكورب هذا هو كورب est une droite linéaire. الكورب هذه est une droite linéaire. La courbe est une droite linéaire. الكلنا نعرفوا كي نعملوا نحنا إجهاد en fonction de x الكورب متاعي كيفاش يخرج كي يبدا عندي دروات لينيير. إجهاد هي ax avec le a هي البونت. الA هي بونت. باهي دونك لهنا دروات لينيير هذي كيفاش يتكتب؟ هاك هي اليو سي والآ تقعد آ والإكس تولي تي. دونك اليو سي يتكتب آ فوا تي. هذه أول إيتاب. نرجعوا للإيتاب اللي قبل. الإيتاب اللي قبل نحنا قلنا نحنا نخدمو في جينيراتور دو كورون. جينيراتور دو كورون يعني الإي كونستانت، يعني الإي تتكتب كي سور تي. عندنا الإي متاعي تتكتب كي سور تي إي كونستانت.
خاطر نخدم في جينيراتور دو كورون. دونك الاي تتكتب Q sur T. دونك انا نمشي لهنا من الفورمول هذه نخرج التي متاعي قداش تجي. دونك التي متاعي هي Q sur I. علاش؟ على خاطر تي فوا اي هي كيو، تي فوا اي هي كيو، دونك التي هي كيو سور اي. دونك انا الفورمول هذيا تي ايكال تي هي كيو سور اي، شنو نعمل لها بالضبط؟ نجي نعوضها لهنا. دونك الاو سي شنو باش يخرج لك؟ الاو سي باش يخرج لك ا سور اي فوا كيو. دونك الاو سي يخرج لك نعاود ونقول اللي نعوض التي بالكيو سور اي. دونك ا فوا كيو سور اي ا فوا كيو سور اي. باش نسميو حاجة نحبو نوصلولها، عندنا الكيو متاعي باش يتكتب لي سي فوا او سي. من هذوما الجوج شنو نقول؟ السي هي قداش؟ تو نوصلو نقولو بعد السي هي شكون. كان تلاحظ انتي كي باش نخرج انا سي معناتها باش نخرج الكيو كهو لهنا هي سي فوا او سي. دونك هذايا باش نتخلص منها لازم نضرب في الاي سور ا. دونك السي هي اي سور ا، اي سور ا، والا هي البونت متاعي. دونك انا شنو نجم نعمل تو؟ نجي نحسب البونت ويبدا عندي الفالور متاع الاي، نطلع انا الكاباسيتي. الكاباسيتي هذيك هي السي، اسمها كاباسيتي سي من لونيتي متاعها اللي انفراد. نسيت ما عطيتش حاجه من الاول اللي الاي متاعي، خاطر انا باش نخدم بها توا الاي متاعي ناخذوها بيسكو هي كونستانت، ناخذوها 0.15 fois 10 à la puissance moins 3. C'est un exemple. دونك لازم تاخذها كيما تحب انت، يعني في الاكزرسيس يعطيها لك هو. امبير. دونك نجي نحسب الا متاعي بويسكو هو دروات كي كومون دروات لينيير، يعني انا ناخذ الا متاعي il suffit ناخذ بوان واحده، خاطر البوان الاخرى هي 0 0 معناتها كي باش ناخذ انا بار اكزومبل ناخذ هاك البوان هذي هي هاك دو اكس دو، الزيرو زيرو هي بيدها لإيكغاك ان اكس ان. هاي دونك إيكغاك دو موان إيكغاك ان باش تقعد إيكغاك دو، واللوطة هي اكس دو موان اكس ان تقعد اكس دو. ناخذ اي فالور يعني إيكغاك دو سور اكس دو، فوالا ناخذو هذي 1,74 سور 25، خاطر 1,74 موان 0 سور 25 موان 0. هذه هي الA متاعي avec le A un virgule moins 0 sur 25 moins 0. donc باش تعطيني 0,0
69. Donc le C قداش؟ le C هي ال I sur A. donc 0.15 fois 10 à la puissance moins 3 نقسم على 0.069. شنو نلقى فينالمون؟ نلقى سي هي 2200 fois 10 à la puissance moins 6. l'unité متاع سي هي F. c'est le farad. هذا راهو تتقرا فراد معناتها 2200 fois 10 à la puissance moins 6 farad. donc finalement شنو حابين نقولوا؟ حابين نقولوا كتبنا الكيو هي C fois UC. le Q c'est en coulomb. C c'est en farad. UC c'est en volt. avec C نتاعي هي الكورون I constante يعني I sur A et A هي pente. معناتها هذه à retenir. à retenir. الفيديو متاعنا وفاه اليوم الاكزرسيس كيما هذا مش اكزرسيس هو ما لازمنا نفهمه. جاء في الباك با مال دو فوا يسألوا معناتها وتخرج اليو سي ان فونكسيون دو تي وتخرج الكونستانت من الكورب وتخرج الكاباسيتي من الكورب والسي اسمها كاباسيتي. سي كاباسيتي. تخرج الكاباسيتي من الكورب يعني تعملها هي اي سور ا اكسيتيرا. جاء في الباك وجاء حتى الفيديو الاخرين اللي قبل هذايا جاء دي شارج وشارج ومونطري باين هو شارج باين هو دي شارج. دونك لازمنا نكونوا نعرفوا كورنا مليح باش نخدموا مليح. ان شاء الله الفيديو الجاي يكون اخر فيديو في الكوندنساتور نحكيو فيه على capacité d'un condensateur plan et énergie électrostatique emmagasinée par un condensateur. Salam alaikum.